نشرح الكومبلكس فورير سيريز اكسبانشن. الكومبلكس فورير احنا راح نحول الدالة من دالة فورير الاعتيادية الى دالة كومبلكس. يعني المفروض انا يكون عندي عدد عقدي متكون من جزئين، من جزء حقيقي اللي هو الريال وجزء تخيلي اللي هو الايماجينري. بالحقيقة انا اجي اول مرة اكتب فورير اللي انا اخذتها بالمحاضرات السابقة، اي نوت على 2 جزء المين او الافريج، اي ان كوساين اوميجا انتي جزء الايفن، والبي ان ساين اوميجا انتي جزء الاود. بالحقيقة انه انا كوساين اوميجا انتي اقدر احولها الى الاكسبوننشيال فانكشن. ليش؟ لان انا عندي كوساين ثيتا هو عبارة عن 1 على 2 اي تو ذا اي ثيتا زائد اي تو ذا سالب اي ثيتا، وساين ثيتا تساوي اي على 2 العفو 1 على 2 اي اي تو ذا موجب اي ثيتا ناقص اي تو ذا سالب اي ثيتا. الان مكان ثيتا عوض عنها بي من اوميجا انتي، فشو يصير عندي؟ الكوساين هي عبارة عن كوساين راح يصير عندي اي تو ذا اي اوميجا انتي زائد تو ذا سالب اي اوميجا انتي على 2. هذا مكان من مكان الكوساين، زائد بي ان يبقى برا مكان الساين اي تو ذا اي اوميجا انتي ناقص اي تو ذا سالب اي اوميجا انتي على 2. طبعا هذه ماخذينها سابقا احنا وين؟ بالمحاضرات السابقة. بعد هذه الخطوة راح اجي ادخل قيمة الاي ان على هذا المقدار وقيمة البي ان على هذا المقدار. ايضا انا شنو عندي؟ عندي 1 على الاي هو عبارة عن سالب اي، 1 على الاي هو عبارة عن سالب اي. بعد هذه يعني بعد ما دخلت قيمة الاي ان وقيمة البي ان وعوضت مكان الواحد على الاي هذه سالب اي، يعني رفعت الاي المن الى الاعلى، تبقى عندي جوا فقط 2. يعني هنا هذا الاي صعدت للاعلى، شنو صارت عندي؟ كانما هذا البي مالتي انضرب بي من بسالب اي، كانما هذا البي ان انضرب بي من بسالب اي، بقت هنا عندي فقط 2. بهذه الحالة راح اجي استخرج عامل مشترك وهو شكو شي مضروب ب e to the i اوميجا انتي وشكو شي مضروب e to the سالب i اوميجا انتي. الان شكو شي مضروب بال e to the i اوميجا انتي يا هو اي ان على 2، هذا واحد، وهنا سالب، شوف لان هاي الاي هنا صارت هنا بالاعلى سالب i بي ان e to the i اوميجا انتي، صارت اي ان ناقصا اي بي ان على 2. هذه كلها مضروبه بي من ب e to the i اوميجا انتي. بنفس الطريقه شكو شيء مضروب بي من e to the سالب i اوميجا انتي، صارت اي ان هنا يصير زائد. لو الزائد لان ناقص بناقص، طبعا هذا خطا، هاي هنا الاشاره المفروض تكون زائد. ليش؟ لان هنا بي ان وهنا سالب بسالب، وهنا صار عندي سالب اي، فهذه اشاره خاطئه، لازم تكون المفروض قيمتها تكون شنو؟ موجبه. فصير اي ان ناقصا اي بي ان على 2 واي ان زائد اي بي ان على 2 وليس ناقص، هاي لازم تغيروها، تصير هنا زائد ابتدى سالب اي اوميجا عندي. راح اجي انا افرض فرضيه، ايش اقول؟ اقول الاي نوت على 2 هي عباره عن سي نوت حتى احولها كلها الى كومبلكس اي ان ناقصا اي بي ان على 2 لانه مضروبه بالاي تو ذا اي اوميجا ان تي، اعتبرها هي السي ان، و اي ان زائد، شوف حتى هنا طبعا راجع نصلحها، هنا زائد وهنا خطا كانت كاتبها ناقص، سي ان اخليها ناقص. ليش؟ لان كونجيجيت، شوف هسه هذه شنو فرقها عن هذا؟ كونجيجيت، يعني كانما هذا اصبح كونجيجيت لهذا، او بالعكس هذا اصبح كونجيجيت، لان الكونجيجيت فقط ياهو فارق بمن؟ بالاشاره، فصار عندي سي ان اي ان ناقص اي بي ان على 2 سي سالب ان اي ان ناقص اي بي ان على 2 سي ان كونجيجيت المن للسي سالب ان. هنا أنا اوضح لك اياها بالحاله. تقدر تكتب كل فورير سيريز اكسبانشن اللي هي مكتوب بهذه الطريقه، او الكومبلكس عفوا فورير سيريز اكسبانشن تكتب بهذه الطريقه من ناقص انفينيتي او من ناقص انفينيتي الى الانفينيتي. نعم ما يصير هيك، يعني نسموه شيء من ناقص، هنا الاشاره بالخطا، من ناقص انفينيتي المن الى
infinity cn e to the سالب I أوميجا أنت. هاي تيتي، والسي ان هي عبارة عن 1 على 2 بي تكامل من دي إلى دي زائد تي أو زائد تي وبي اف اوف تي to the سالب I أوميجا أن تي. هذني للدالتين اللي أنت تقدر تتعامل وياهم. طبعا هنا خطأان، هذه الإشارة موجبة، هذه الإشارة الناقص راح تكون موجب. شوف هنا شنو إشارتها؟ موجب، تنقل هذه الإشارة موجب. السالب فقط منتجة كامل المن للسي ان، السالب منتجة كامل للسي ان. هاي إشارة هنا تصير موجب، وهنا إشارة أيضا تصير موجب، لازم نصححها. فأنت بالامتحان مخير يا اما تحل بالطريقة الاعتيادية، تستخرج الاي نوت والاي ان والبي ان، وبعدين تقول السي نوت اي نوت على 2 والسي ان اي ان ناقصا اي بي ان على 2 والسي سالب ان اي ان زائدا اي بي ان على 2، وتعوض بهذا القانون. او تقول مباشرة الاف اوف تي سي ان اي تو ذا زائد، هنا زائد انتبه اي اوميجا ان تي، وهنا راح تكون ناقص صحيح، وتجي تحل البروف من علاقة به. السي ان ايضا هاي كلها بروف من علاقة بيها. نجي للمثال، يقول find the complex fourier series for the following function defined in one period. هاي مطنيها ساين تي وصفر، صفر اقل من تي واقل من باي على 2، باي على 2 اقل من تي واقل من باي. زمن الدورة مالتي من صفر الى باي، ايش قد مقداره؟ باي. هاي من صفر إلى باي، فزمن الدورة مالتي باي، زمن نصف دورة اللي هو باي على 2 أوميجا ان هي ان باي على تساوي 2 ان. راح اجي استخرج السي ان مباشرة 1 على 2 بي حسب القانون من دي إلى دي اف اوف تي to the سالب اي أوميجا ان تي دي تي. 1 على باي، ليش؟ لأن الباي هي باي على 2 من تنقلب تصير 2 على باي، 2 تروح ويا 2 تبقى 1 على باي، من صفر إلى باي على 2. ليش؟ لأن هذا الجزء صفر فقط هو المعرف من صفر إلى باي على 2 ساين إلى سالب اي أوميجا أن تي دي تي ذاك صفر. فراح تجي تقدر تحول الساين المن إلى الإكسبوننشيال، وعند الضرب تجمع، وهنا ضاربهن وجامعهن. شوف حول الساين المن اي تو ذا اي تي، يعني حولها الى دلاله اكسبوننشيال، وبعدين عند الضرب تجمع الاسس. هنا شوف جمعهن طلع الاي عامل مشترك، واجا كاملهن تكامل اعتيادي بهذه الكيفيه. وبعدين عوض عن قيمه الصفر وقيمه الباي على 2 بالداله، وهنا اجا رتبهن كنوت الى ان حصل على سي ان وحصل على قيمة الدالة. وهنا أيضا بقى على نفس الخطأ، هنا لازم يصير موجب. أوكي، هذه بهذه الكيفية وبهذه الشكل تعويض مباشر. أنا ماخذ مثال ثاني أيضا حال لك بهذه الكيفية. أوكي، بهذه الكيفية. تبقى الفورير انتجرال أنا شارح المحاضرة ومنزلها على الموقع، تقدرون تشوفونها وتشيكونها، كلها موجودة على الموقع. وشكرا.